من بين المسائل اللي شاغله البنات وكيقلبوا وكيبحثوا باش يلقاو ليها حل واللي هي الثقه في النفس. كيقراو عليها، كيتفرجوا في الفيديوهات في السوشيال ميديا، ولكن واخا هكاك، واخا كيقلبوا كيديروا مجهود، كيبقاو حاسين ديما بالنقص وبعدم الرضا على ريوسهم. المشكل هو ان السبب ماشي ديما كيكون هو الشكل او لا الفلوس، يعني الماديات، ولا حتى الظروف ديال الشخص. يعني هذا الشيء كامل ما غاديش يعطينا عدم الثقه في النفس، يعني ماشي هذا هو المشكل. كاين واحد الخطا اللي كيديروه بزاف ديال البنات يوميا بلا ما يحسوا، وهذا الخطا كيهدم ليهم الثقه في نفوسهم شويه بشويه، حتى كتولي البنت ما كتعرفش القيمه ديال راسها. من هذا الشيء كامل وسط هذا العالم كله كتلقى راسها ضايعه وما عارفاش راسها فين. المقارنه المستمره مع الغير، فاش كتبداي تقارني راسك ببنات اخرين ولا بناس اخرين، هنا كتلقاي راسك في واحد الدوامه اللي ما كتعرفيش تخرجي منها نهائيا. شنو هي المقارنه هي فاش كتبداي تقارني حياتك ببنات اخرين، يعني بالحياه ديال بنات اخرين. وملي كتبداي تشوفي داكشي اللي عندهم وما عندكش نتيا، ولا كتشوفي شي وحده مزوجه وكتقولي علاش حياتها هي مستقره وانا لا، ملي كتشوفي واحد البنت زوينه، يعني زوينه في الملامح ديالها ولا في الشكل ديالها، وكتبداي تقارنيها مع راسك وكتشوفي دوك المحاسن اللي عندها نتيا ما عندكش، فبحال هكا كتكون المقارنه. كتشوفي شي وحده وصلات للمبتغى ديالها، يعني وصلات لداكشي اللي كطمح ليه، وكتبداي تقارنيها براسك، كتقولي علاش هي وصلات، مثلا علاش هي وصلات في هذا العمر باقا صغيره وحققات داكشي اللي بغاتو وانا باقا في بلاصتي. ومن هنا كتبدا المشاكل، ومن هنا كتبدا الحياه ديالك كتدهور بلا ما تردي ليها البال. واش المقارنه خطيره لهذه الدرجه؟ المقارنه خطيره بزاف. علاش؟ حيت نتيا ما كتشوفيش الحقيقه كامله. في السوشيال ميديا الناس كيبينوا لك اللحظات اللي بغاو هما، وكيبينوا لك الحياه ديالهم يعني في احسن حله، حيت هما موجدين لداك لا فيديو باش نتيا تشوفيها بحال هكاك. راه ما كيبينوش لك الخيبات ديالهم، ما كيبينوش الدموع، وما كيبينوش حتى الصعوبات اللي دازوا منها. طبعا البعض، ما كنهضروش على هادوك الناس اللي كيستغلوا المشاكل سواء كانت عندهم ولا غير كيفتعلوها باش يديروا البوز، ما تنهضرش على هادو. انا كنهضر على دوك الناس اللي كتشوفي عندهم واحد الحياه مثاليه في السوشيال ميديا. فالكمال لله، هما وراوك داكشي اللي بغاو هما. داكشي علاش ما تغريش وتنجارفي وتمشي معاهم ويبقى العقل ديالك كيفكر غير في داكشي، وهو راه ما كاينش في الاصل. يعني الناس كاملين راه بحال اللي عنده واللي ما عندوش، حتى واحد ما خطاه حقه من المشاكل وحتى واحد ما خطاه حقه من المرض. داكشي علاش ما خصناش نبداو نقارنوا ريوسنا بالغير. ودابا غندوزو لاول نتيجه يعني للمقارنه. شنو كتربحي نتيا من هذيك المقارنه؟ كتربحي الاحساس بالنقص. ملي كتكثري المقارنه كتبداي تشوفي اي حاجه فيك نتيا ناقصه، سواء الشكل ديالك، سواء حياتك، سواء المحيط اللي داير بك، كيولي كلشي يبان لك ناقص. علاش؟ حيت نتيا كتشوفي واحد النموذج قدامك كيبان لك مثالي وعنده كلشي يعني بيرفكت، عنده مثلا زوينه، الشعر ديالها زوين، الزوج ديالها زوين، دارها زوينه. داكشي علاش كلشي غيولي يبان لك نتيا عندك زيرو. وهذا الشيء كيخليك حتى الحوايج الزوينه اللي عندك نتيا ما كتبقايش تشوفيها نهائيا وما كتبقايش عاطياها اهتمام، لان كتولي ديك الساعه كاع ما مقنعاك وكتبان لك كيف والو قدام داكشي اللي كتشوفيه. ثاني نتيجه واللي هي فقدان الشخصيه. من بعد شويه ديال المقارنه كتلاحظي باللي نتيا كتولي تحولي ولا كتحاولي تكوني واحد النسخه من الاخرين، يعني كتجردي من الشخصيه ديالك نتيا ومن النفسيه ديالك نتيا، وكتولي كتبغي تباني على صوره اللي ماشي ديالك، يعني كتبغي تولي تشبهي الاخرين باختصار. كتولي تلبسي بحالهم وكتولي تهضري بحالهم، وحتى التفكير ديالك كتولي تبغي تفكري بحالهم. هادشي طبعا الا درتيه راه غتنسي راسك شكون نتيا، يعني غتنسي راسك. كوني اكيده الا بديتي كتصنعي وكتحاولي تعيشي واحد الحاجه اللي ماشي هي نتيا، كوني اكيده ان اول حاجه غتخسريها هي نفسك، ما غتبقايش عاقله على راسك شكون نتيا. الثقه الحقيقيه راه ما كتجيش من التقليد يعني للناس. ما غاديش تكتسبي الثقه في راسك الا كنتي نتيا كتقلدي عباد الله.
فوقاش غتكتسبيها؟ ملي كتقبلي وكتصالحي مع ذاتك وكتقبلي راسك وكتقبلي الظروف اولا الظرفيه اللي انت عايشه فيها. وثالث نتيجه واللي هي التعب النفسي. التعب النفسي، وما ادراك ما التعب النفسي. ملي كتعيا النفسيه حتى حاجه ما كتبقى تبان لك ديك الساعه. البنت اللي كتبقى طول الوقت كتقارن راسها ببنات اخرين عمرها ما غترتاح في حياتها، حيت تكوني على يقين ديما غتلقاي وحده زوينه عليك، وحده فورمتها زوينه عليك، وحده غنيه عليك، عندها الفلوس، عندها العاقه وانت ما عندكش. الا بديتي كتقارني راه ديما غتبقاي اللور، حيت ماشي نتيا هي اجمل وحده ولا يعني خاصك نتيا اللي تكوني في القمه. ضروري غتلقاي الناس احسن منك، وهذا الشيء طبعا غيحبطك وغيخليك كتاكلي من راسك نهار بعد نهار. خاصك الزوينه تقارني راسك براسك، بدل ما تقارني راسك ببنت اخرى سولي راسك واش انا اليوم احسن من البارح ولا احسن ولا هذا العام احسن من كي كنت في العام اللي فات. واش تعلمت حاجه جديده؟ واش بديت كنتقوى احسن من الاول؟ يعني واش وليت قويه اكثر من كما كنت قبل؟ هذه هي المقارنه الوحيده اللي عندها معنى وغتفيدك على المدى سواء القريب سواء البعيد. لان بحال هاد الامور راه كتاثر على بنادم يعني في البلاصه كيبدا يبان التاثير. غير هي كل ما طولت المده كيزيد داك الاثر ولا داك التاثير كيكبر. حاولي تنقصي من السوشيال ميديا. انا ما كنقولكش تقطعيها بصفه نهائيه لان صعيب، كلنا كنتفرجوا في السوشيال ميديا، كل واحد والميول ديالو، كل واحد علاش كيقلب وعلاش كيبحث، وكل واحد وشنو كتقترح عليه الخوارزميات ديال السوشيال ميديا من خلال البحث اللي كيدير. النصيحه اللي غنقول لك هو الا لاحظتي شي حساب كتابعيه، شي قناه ولا شي حساب كتابعيه ديال شي شخص معين، الا لاحظتي باللي بدا كيحسك بالنقص وبالحزن ما تبقايش تتابعيه نهائيا. الصحه ديالك النفسيه اولى لك من كل شيء. وحاولي تركزي على النعم اللي عطاك الله عز وجل. كل واحد فينا عنده النعم ديالو، راه حتى واحد ما مظلوم، كل واحد عنده النصيب ديالو من النعم. ماشي متساويين وما كيتشابهش داكشي، وانما حاشا واش ربي غادي يخيب شي واحد. كل واحد راه عنده حقه من كل حاجه. ممكن هذيك اللي كتبان لك نتيا زوينه في وجهها كما كنقولوا حنايا بوغوصه ولا تيتيزه، ممكن تكون تعيسه في حياتها وكتعيش واحد الحياه ديال الزفت حاشاكم. وممكن وحده تكون غنيه ولكن وحيده بوحدها، ما فرحاناش، ما كتلقاش اللي يعمر عليها. وممكن وحده تبان لك نتيا ناجحه ولكن مضغوطه نفسيا، حتى هي كاع ما فرحانه بداك النجاح اللي وصلت ليه، وحتى هي بدورها كتشوف ناس اخرين وكتقول هما متفوقين عليا والى اخره. يعني حتى واحد ما لقاها كيف ما بغاها كما كنقول. حاولي تركزي على الخير اللي عندك نتيا واللي عطاه لك الله سبحانه وتعالى قبل ما تحسبي الخير اللي عطاه للناس. وحاولي تقبلي انك مختلفه، راه من طبيعه الحال غتكوني مختلفه. واش نتيا بغيتي تكوني كوبي كولي مع شي وحده اخرى؟ كل وحده عندها حياتها، كل وحده عندها ملامحها. حاولي تقبلي باللي انتي هي انتي، وشوفي راسك يعني تشوفي نفسك فيك نتيا، ماشي غتكوني نسخه من وحده اخرى. حاولي تكوني احسن نسخه من نفسك انتي. وانا بعدا كنشوف الا كان شي خطا اللي يقدر يدمر ولا يهدم الثقه في النفس ديال البنات هو المقارنه. بلا ما نكذبوا على بعضياتنا، حيت في كل مره كتقارني راسك بالناس كتخسري شويه من التقدير ديالك لذاتك. وكما قلت لك كتخسري شويه اليوم، كتخسري شويه غدا، وهي غدا حتى ما كيبقاش عندك التقدير ديال الذات ديالك نهائيا. اما الا اختاريتي التركيز على التطوير ديالك نتيا وديال النفس ديالك، كل مره غتربحي شويه ديال الثقه في النفس. وحتى هي اليوم على غدا حتى غتولي صلبه وتولي فرحانه براسك ومتصالحه مع ذاتك. وحاولي ديما تفكري وتتذكري باللي نتيا ماشي ضروري تكوني احسن من الناس كاملين، واخا تبغي ما غتكونيش احسن من الناس كاملين، ولكن حاولي تكوني احسن نسخه منك نتيا. حاولي النسخه الجديده ديالك تكون احسن من النسخه القديمه. هذا هو السر ديال اليوم. وفي الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نهضروا على علاش كترضي الناس على حسب الراحه ديالك النفسيه.
هذا الموضوع مهم جدا وكيعانيو منه بزاف ديال السيدات. يلا الغزالات، كونوا في الموعد ونتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله.